طيب، خلونا نيجي ونشوف المكان الحلو ده. طيب، المكان هذا ايش موجود فيه؟ فوق موجودة بعض الأجهزة القديمة والإكسسوارات، حاطها بشكل مرتب. هنا ال iPad، أول جهاز iPad مع ال keyboard، يعني قد شفنا keyboard لل laptop ولكن ال keyboard لل iPad هذا هو موجود. وهنا هذه كاميرا Apple ال iSight. طبعا الكاميرا هذه كانت لللابتوب، شكلها صراحة حلو مرة وعجبني كديكور. عندي اثنين، واحدة حاطها ديكور، واحدة جديدة لسه مقفلة زي ما هي، اللي هي هذه هنا موجودة. طيب، هنا بعض الاكسسوارات والاشياء القديمة ل Apple. هنا ال Apple TV، اول جهاز Apple TV. وهنا بعض الاشياء الثانية، وهنا الجميل هذا والحلو اللي موقع من تيم كوك. طبعا ال iPhone 2G هذا اللي وقع عليه تيم كوك، وقع لي عليه، كنت جايب العيد شوية صراحه، اعطيته قلم ينمسح، فانا الان مرة خايف عليه. ما ادري ليش ما اعطيته قلم ثاني ما ينمسح، عبالي انه خلاص يعني ثابت، ولكن انا عشان كذا حاطه داخل الدولاب.